أرحب باسمكم جميعا بالشاعر عبد العزيز بن عياد الفايدي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يحييكم جميعا والله يمسيكم بالخير. نشكر كل من حضر الحفلنا والله يبيض وجيهكم جميعا، وشكر خاص لاخوي عبد الرحيم. انا حقيقة ما قال لي كلام هذا، لكن انا مترجل ترجلي كلام هذا، فالشيء اللي شاهدته منه وخاصة من فهد حامد بيض الله وجهه بياض البرد، والله انه يستاهل وكل علومه غانمه وكل اخوياه ما قصر، وله غريب الطيب من منبعه. على شط المحيط اللي هبوبه تدفع الامواج، يداعب موجها العاتي سواحلها العمانية. جلست احضر افكاري مدام الجو ما يحتاج يكيف بمزاج الشعر والاجواء خيالية. جلست احضر افكاري مدام الجو ما يحتاج. هذا شاطئ عمان، يمكن البعض يستغرب وش جاب عمان، لكن هذا يمكن سويت قصيدة هناك. جلست احضر افكاري مدام الجو ما يحتاج يكيف بمزاج الشعر والاجواء خيالية. اسافر مع خيال الشعر في رحله بدون ازعاج من الدار العمانية الى الدار السعودية. اسافر مع خيال الشعر في رحله بدون ازعاج من الدار العمانية الى الدار السعودية. على صهوه خيال الفكرة سريها على المنهاج، اطوع الدار الافكار والوقفه حماسية. على صهوه خيال الفكر اسريها على المنهاج، اطوع ندر الافكار والوقفه حماسية. وانا عندي مهمة والمهمه ما بها مزلاج، وانا قد المهمة في اللزوم الاعتباريه. ما عليكم زود، ما عليكم زود. وانا عندي مهمة والمهمه ما بها مزلاج، وانا قد المهمة باللزوم الاعتباريه. يا ابو لافي تحزم واعتبر وردك على هداج، انا سيفك ولا لي عذر في هذه وهذه. يا ابو لافي تحزم واعتبر وردك على هداج، انا سيفك ولا لي عذر في هذه وهذه. اجيب اللي على الميدان تظهر مقدم الافواج، سبوق تنعش الميدان في روحه وفي جيه. ما عليك زود. اجيب اللي على الميدان تظهر مقدم الافواج، سبوق تنعش الميدان في روحه وفي جيه. اصيلك كنها من ذود ربعي كاسبين التاج، رجال يكسبون المجد خياله ورجليه. ما عليك زود، ما عليك زود. اصيلك كنها من ذود ربعي كاسبين التاج، رجال يكسبون المجد خياله ورجليه. مدام الحفل حفلي مرحبا عد المطر ثجاج، تراحيب الكرم والطيب مربوعه ومثنيه. مدام الحفل حفلي مرحبا عد المطر ثجاج، تراحيب الوفا تراحيب الكرم والطيب مربوعه ومثنيه. اقولها باسم ابو فايز، وابو فايز نعد التاج، هذا تاج الفخر يا حي وقفاته طرية. سليل اللي على قمتها الامجاد ليه منهاج، ابو لافي لي ذكره على التاريخ يا حيه. حكيم لا وقف لعت القضايا جالها مخراج، على يدين حلول المشكلة حاجة طبيعية. حكيم لا وقف لعت القضايا جالها مخراج، على يدينه حلول المشكلة حاجة طبيعية. على نهج درهم طول عمره بالوفاء ما مات، كريم الكفخ وعيده اللي كبرت الهيئة. على نهج المدرهم طول عمره بالوفاء ما مات، كريم الكف اخو عيده اللي من كبرت الهيئة. هذا زبون المهمات الكبار ومسعف المحتاج، كفوفه بالوفاء تندى وله بالطيب مارية. اماريبه وعمي بالمواقف سيف ما ينعاش، عسى ربي يطول عمر زبانه الجلويه. اماريبه وعمي بالمواقف سيف ما ينعاش، عسى ربي يطول عمر مزبان الجلويه. ختام القاف صلوا عد من زار الحرم حجاج. على سيد البشر في محكم الدين السماوية. وسلامتكم.